صابر تيواش مدير مهرجان اللوز. اذا بالنسبه للمهرجان كما راكم كتشوفوا مهرجان اللوز في اكنول اللي تم الافتتاح ديالو في النهار الاول من الايام ديالو اللي كيمتد على مده 3 ايام 15 16 17 نوفمبر. اليوم الاول تشرفنا بزياره السيد وزير الفلاحه والصيد البحري والتنميه القرويه والمياه والغابات والسيد وزير الاصلاح الرقمي. تم الافتتاح ديال المعرض اللي كيشاركوا فيه تقريبا واحد 100 عارض وعارضه. بالنسبه للبرنامج ديال المهرجان كما قلت كيمتد على مده 3 ايام. عندنا فيه واحد المجموعه ديال الندوات الفكريه. كاينه واحد الندوه ان شاء الله في اليوم الاول ندوه حول شجره اللوز غيأطروها لنا واحد المجموعه ديال المختصين، بالاضافه لسميتو لاعطاء الانطلاقه ديال مجموعه ديال الانشطه الرياضيه، منها دوري في كره القدم، دوري في القنص، في الكره الحديديه، انشطه مختلفه في السباق للاطفال. بالنسبه لليوم الثاني واحد مجموعه ديال الندوات في المجال الفلاحي اللي غيأطروها مختصين في الميدان الفلاحي. هناك ورشات في اللغه الامازيغيه مخصصه للاطفال. بالنسبه لليوم الثالث كذلك هناك ندوه في اللغه والثقافه الامازيغيه، بالاضافه لمجموعه ديال الانشطه الفنيه. المهرجان ديال هذه السنه النسخه التاسعه كيتم التنظيم ديالو من طرف جمعيه مهرجان اللوز بشراكه مع وزاره الفلاحه وجمعيه المجتمع المدني، فيدراليه التنظيمات المهنيه واتحاد خيرات كزنايه. املنا ان شاء الله كبير باش يتم تنظيم هذا مهرجان اللوز سنويا، وان شاء الله كجمعيه المهرجان ولا التنظيمات المهنيه اللي كتشارك معنا اننا ان شاء الله يتم ترسيم هذا المهرجان ديال اللوز كمهرجان وطني ويتحدد له واحد التاريخ سنوي اللي يتم فيه تعزيز دور شجره اللوز ودورها في الحفاظ على التوازن البيئي. شكرا.